قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم قاسي بيتقابل مع حبيبته اللي سابها من 18 سنة، وبيبقى رئيسها وبيحاول يتقرب منها من تاني، وده رغم العداوة اللي بينهم من زمان. فيا ترى يرجعوا لبعض ولا لأ؟ ده اللي أنا أعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. وعملت لكم قناة جديدة علشان ينزل عليها الملخصات الكاملة والجديدة، فاشتركوا فيها حلوين، وهتلاقوا الرابط في أول تعليق. قصتنا بتبدأ مع البنت الجميلة دي واللي اسمها يون جي وون، وهي بتجري في الجو التلج ده وبتروح تدور على شخص، وبتكون حزينة بشكل كبير وبتبكي علشان هي وحيدة حاليا. فبنيجي للوقت الحالي وبتكون بتحلم بنفس الحلم الخاص بها من زمان، بس بتقوم عشان تبدأ يوم عمل ليها. فيون جي وون هي مدرسة تربية رياضية في المدرسة اللي كانت طالبة فيها أصلا، وبتكون بتعمل نفس اللي بتعمله ما بين الماضي والحاضر، وما فيش أي حاجة بتتغير، وبتروح عشان تتمرن شوية حلوين كده وتجري. فبنروح لمدير المدرسة يون جي هو، وهو بيستعد للاجتماع مع مساعد جي كيونغ هون، وبيفكر في إن الشركة ممكن تسيطر على المدرسة، وهو مش عايز ده يحصل، وبيروح ومش عاوز سوك يسيطر على المدرسة علشان ما ينفعش منهم كده. فبيروح للمعلمين وهما بيتكلموا على ممكن شركة سيوك بان تستحوذ على الشركة، وبيوم بيفضل يتكلم مع هونغ وجيو كانغ، وبيفضل يشرح ليهم في انهم كانوا في الاصل فلاحين بس فتحوا شركة انشاءات وكبرت، وعاوز يرجع هنا ويشتري المدرسة دي عشان البلدة دي هي مسقط راسه اصلا، وان الخناق اللي حصل بينهم عشان ابو جاي وابو سيوك حبوا نفس البنت من زمان، وده خلاهم بيروحوا يتحاربوا سوا عليها، وبيفضلوا يضربوا ببعض هما الاتنين اصلا، وده على مين اللي يفوز بحبها. وبيفضلوا يتخانقوا هما الاتنين وبيضربوا ببعض، بس رغم ان بنهي بيخسر بس بتروح تختاره، وبكده هو الفائز، وده جد سوك جي وون، والخاسر هو يون جي هون جد يون جي وون. وبيروح وشايف انهم كانوا اعداء من زمان، بل انهم خلفوا احفادهم في نفس اليوم كمان، وسموا نفس الاسم سوا وهم اعداء من زمان. والسوق بيكون عاوز يتغلب على شاه باي طريقه، واللي بيكون بيفكر ازاي يمنع المال من التغلب عليهم، بس مساعد السوق بيكون بيشجعه على يعمله، وده علشان يروح ويخليه يهتم بالمدرسه. هو مش عاوز يجيب سوق خالص، بس السوق بيعرفه في ان جيون اتغلبت عليه بسهوله اخر مره، وبيقرر يخلي سوق لازم يكون موجود المره دي، وبيقرروا في انهم يروحوا عشان المدرسه. فانا بيون وهونغ وجيو سو وكمان كانغ بيتكلموا على تعمل جون المره دي، وسو بتعرفهم في ان ازاي كانغ تكون صاحبتها من زمان بس مش بتكون معاها في صفها كده وبتزعلها. فبنروح لوصول سوك جيون للشركه، واللي هيكون خطر على مساعد جده، واللي الكل بيكون خايف منه اصلا، وبيتصدم لما بيشوفه قدامه علشان هو لجل هنا، فبيخليه يشوف اللي عمله والصور دي كلها وبيصدمه علشان هو بيختلس في مواد البناء اللي موجوده وبيسرق الشركه، وكان معين شخص عشان يراقبه وبيصدمه جدا، وحرفيا بيكون المساعد مش طايقه خالص. ومن هنا الاعلام بيجي وبيمنعوهم، بس سوك بيكون ناوي يفضحه ويخليه يركع قدامه عشان يسامحه، وبيتغلب عليه بسهوله. فبيمشوا مع مساعده ليكاه، وبيروح يتعرف عليه وعاوز يتعامل معاه بشكل كويس، وبيشكر في اللي عمله جوه وبيشجعه وبيمشي على طول، في حين ان مساعد باركي بيكون لسه متضايق من كشف سوك ليه وبيبكي. فبنروح للمدرسه مع هونغ اللي بيروح يعطي سو مشروب ليون جي وون، وبتشك في انه يتخانق معاها بس بينكر وبيمشي على طول. في المقابل كيونغ بيقول في ان مدرسه دوك موك هتنتقل لمؤسسه سوكبان على حسب تصويت الاعضاء، وده بيصدم جاي بشكل كبير ومش عارف ازاي تخلي عنهم كده، بس ناسيوك بيوصل وبيضايق فيه اكتر، وشايف ان المدرسه قديمه جدا، وبيخلي جاي يتضايق علشان ازاي يسمحوا ليه انه يستولى على المدرسه، وبيتخانقوا سوا هما الاتنين علشان هو جاي يتحكم في كل حاجه بماله. وفجاه جاي بيتعب جدا والكل بيتصدم، فسو بتروح ليون عشان تهون عليها، بس بيستغربوا من الاسعاف اللي بيوصل، واللي بيروح ياخدوه مش مصدق، بس سو كان بيوصل وهو متضايق، وبيتصدم لما بيلاقي حفيدة سوك جيون موجود، وبيكون مش مصدق انه رجع من تاني. فبيروح يتكلم معاه وعاوز يروح ويكون هو المسؤول عن المدرسة علشان لسه عداوته موجودة مع جاي من 20 سنة، وبيكون ناوي يروح ويستولى على كل حاجة علشان يطرد جاي وجوين من المدينة كلها، واما بيكون شايف ان ده مش كويس بيجري وراه على طول. فبنروح ليون وهي مع جدها جاي اللي بياكلوا سوا، وبتفكر في انها تستقر ولا لا، وعايزين ينتقلوا من المكان ومش فاهم ازاي تنتقل حاليا، بس بتطمنه، ورغم كده هو بيرفض في انه يمشي من المكان ده، وبتزعق فيه علشان هي مش هتمشي وهتسيبه خالص، وبتحزن جدا. فبيعدي الوقت وبتروح تشوف عن سوك جيوون وتشاجي، بتلاقي في انها لسه بتهتم بيه وانه حاليا موجود في دبي، وما تعرفش في انه رجع كوريا من تاني، وبتعرفها في انها لو حاسه بحاجه وحشه فتنتقل.
بما ان لها ماضي مع سوك جي وون وبتفكرها في ان الهرب مش هيكون لايق عليها خالص علشان هي شخصيتها من زمان كويسة. فبيكون سيوك لسه بيقنع سوك في انه يروح المدرسة رغم انه رافض، وبيكونوا الاتنين بيتكلموا عن بعض وهم مش طايقين بعض اصلا ومش عايزين يتقابلوا تاني علشان من صغرهم هما كانوا بيتخانقوا هما الاتنين وما فيش اي حد بيعرف يبعدهم عن بعض، وكانوا عدوين لبعض من وقت طويل. وهي كانت بتتغلب عليه وبتفرح واصحابه مش عارفين ازاي انها تكسبه، وبتقول في انها كانت بتكسبه دايما باي شكل وبتحكي كل حاجه لسو، واللي شايفه في ان في بينهم مشاعر بسبب اللي كان بيحصل بينهم. وهو بيحكي عنها انها كانت بتتجادل معاه في اي حاجه حرفيا، وان وقت السنه هو بقى رئيس الفصل واتغلب عليها وكانت متضايقه منه جدا، وكل واحد شايف التاني هو اللي خاسر، فكان مساعده بيوصله وكمان هي بتمشي من سو وبتعرفها في انها تعمل اللي تحبه سواء هتهرب او هتفضل وهتحاربه، وفي كل الحالات هي هتكون معاها في اي قرار هتكون فيه وبتشجعها. فسوك جيون بيروح المقهى مع زمايله اللي من زمان وبيتكلموا وبيشربوا بيلوموه علشان هما كانوا بيبعتوا له كتير عشان يتقابلوا، وبيفكروا بيون جيون وان لقبها كان الكلب المجنون، وكتير كانوا بيحبوها وكانت بتقول في انها مش فاكراه، وبيتصدم وبيتضايق علشان هو كان معاها على طول وانها مش بتتواصل معاه خالص، وبيكون مش مصدق في انها قالت انها ما عادتش فاكراه خالص، وبيتضايق وبيصدم الكل وبيقرر في انه يوافق على قرار جده انه يروح المدرسه بقى علشان يشوف انها فاكراه فعلا ولا لا، وبيمشي. فهنا يوم بتكون بتجري بس السنه بتمطر عليها وبتحزن وبتقرر تروح على طول، فبتروح تعرف جدها في انها قررت انها مش هتستقيل وهتحارب كل حاجه بما انه عدوها من زمان وعندها استعداد انهم يجوا عادي وهي مش هتخاف منهم خالص. في حين ان سيوك بيكون نايم وبيفوق على البرق بيلاقي ان سوك جون قدامه وبيتصدموا منه ومش عارف ايه اللي جابه لهنا، بس بيقرر انه يكون رئيس المدرسه وهينتقم وبيفرح. فيوم بتحلم الحلم بتاعها المعتاد اللي هي بتكون فيه لوحدها ده وبتبكي علشان كانت مستنيه شخص وما جاش، بس هنا بتلاقي في شخص جاي لها جري وبتفرح وبتفوق هنا ومش عارفه هي لسه بتحلم بالحلم الغبي ده. فبتروح بتكون تعبت من مطر وبيكون صباحها مش كويس خالص وبتروح تمشي وجدها بيهتم بيها علشان عارف ان يومها صعب. في المقابل سوك جون بيوصل المدينه اللي سابها من زمان وقرر يروح. فهنا يون جي وون بتكون بتشوف الطلاب وتمرنهم وده وهي تعبانه، بس هنا سوك جون بيوصل المدرسه بتاعته وبتيجي تبص للكوره بتكون هتخبط فيها وده اللي بيحصل لها بالفعل، وبتكسر نضارتها وبيروحوا يفوقوها وبتنكر ان حد يساعدها رغم انها بتنزف وبتتصدم من اليوم الوحش اللي بيعدي عليها ده وبتصدع وبتكون مش كويسه خالص، بس بتروح تاخد نضارتها وبتمشي وهي حزينه. وفجأة بتشوف سوك جون قدامها وبيركزوا بعض هما الاتنين وبتتصدم منه وتقريبا عرفت اليوم بتاعها وحش من اوله كده، بس هي بتكون مش شايفاه كويس اصلا وبتعديه على طول وبيفتكر في انها مش فاكراه فعلا وبيكون مصدوم ويعيط خلاص وبيتضايق جدا عليها. فبيفتكر قبل 18 سنة وقت ما كان بيلعب بشكل كويس وبيعرف يلعب كورة، بس بتروح تدخل عليه تقلبه على طول وبتشوط الكورة بعيد علشان مش بيسمع كلامها وبتاخده بالعافية. وسو وتشيجي كانوا شايفين ده ومستغربين من علاقتهم الغريبة دي وبيروح يجري منها عشان يكمل المباراة، بس بتروح تقع بيقلقوا عليها جدا فبيكونوا ماشيين وهي متصابة وبتخليها تروح عشان يشيلها بس بيرفضوا وبياخدها بالعافية وهي اللي بتهتم بجروحها دي وبيروح يساعدها كمان، وحرفيا بيكونوا مش طايقين بعض وعلى طول في خناقة سوا اصلا، وهي بتكون انضمت لاتحاد الطلاب عشان تفضل تضايق فيه وبيدخلوا في جدال سوا كعادتهم وبيسمع كلامها في النهاية وبيفضل مش طايقها نهائي، بس هو ماشي بيركز فيها ومن الواضح في انه كان معجب بها من زمان اصلا. فبيعدي الوقت وبيغير اما بيلاقي شخص تاني بيهتم بيها وبتروح تحط هي الخطط اللي المفروض يعملها وبتتقرب من دونغ وبتحاول تأثر عليه وبيعترف بإعجابه بيها بما انها جميلة والكل بيتصدم وبيفرح، وبتروح تعرف اصحابها وسوك جيوون وبيفضل متضايق جدا وبيرفض يروح معاهم، فبيروح يفكر باللي حصل وبيكون مش قادر يركز. فبتروح تتقابل مع دونغ وبيردلها تروح مع سول علشان المكان هناك كويس، ومن هنا بيروح يتابعهم فبتروح تعرفهم فانها رفضت الارتباط اصلا وبيروح يتخانقوا سوا وبيتحدوا بعض وبيعرفها في انه لو فاز ترتبط بيه، اما لو هي فازت فينادلها باخته الكبيره وبيخلي كل مصدومين حرفيا، فكل واحد بيروح يذاكر عشان يتفوق على التاني
وبيحاولوا يذاكروا اكتر من التاني لغايه ما بيجي وقت الامتحان وبيمتحنوا، وفي يوم الدرجات بتظهر وبيجروا عشان يعرفوا مين اللي كسب وخايفين. بس المفاجأة في ان سوك بيكون خسر وهي بتفرح جدا وبتضايقه، فبيكون مروح وبيقرر يتكلم معاه ومتضايق، وبالفعل بيروح وبيمسكها. فبنيجي الوقت الحاضر مع سوك اللي بيتعرف بمديرة كانغ، وبيتعرف برضه بكيونغ، في حين ان جون بتكون حزينة ومش مركزة خالص وبتنام والكل بيمشي. بس بيفضل سوك يفكر فيها جدا، بس بيكون هيمشي وبيركز فيها علشان هي مش عندها فصلة حاليا. وفي وسط ما هو ماشي بيفتكر في انها مش فاكراه، وبيقرر في انه يروح ليها. فبتكون نايمة تعبانة وبتحلم الحلم بتاعها ده، وان الشخص اللي جالها هو سوك جيون وبيركزوا ببعض، بل هو بيجي لها كمان وبتكون مش شايفاه بوضوح. وبيرحب بقى وبتشوفه بيئته زمان وبتصدم منه جدا وبتمسكه من خدوده وهي مصدومة لسه. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في قناة تفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.